السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. في هذا الفيديو غادي نديرو تصحيح ديال الفرض المقترح اللي تلقاو الرابط ديالو في الوصف. في هذا الفيديو هذا غادي يكون عندنا البويسونس، الراسين، فاكتوريزاسيون، نوسيون سيانتيفيك، ديفلوبمون، ليدونتيتي روماركابل. كلشي هادشي كاملو غادي نشوفوه مجموع كاملو في فرض واحد ونشوفو كيفاش نتعاملوا معاه. اذا كنتو اول مره تشوفوا هاد لاشين ما تبخلوش علينا بالاشتراك ديالكم وتفعيل الجرس. كنتو ديجا مشتركين عملوا لنا واحد لايك كومونتير بارطاج باش نزيدو بلاشين قدام. ويلا نبداو. إذا بالنسبة للتمرين الأول فهو مطلوب منا أن نبينو هذه المتساوية التالية، وباش نبينو هذه المتساوية التالية تكفي أننا نزولو الجذر من المقام ديال كل حد. دونك هنا عندك هذا الحد الأول والحد الثاني، وهنا غادي نزولو الجذر من المقام لهذا العدد هذا ونزولو الجذر من المقام العدد الثاني. والطريقة باش نزولو الجذر من المقام هي الضرب في المرافق أو لا الكونجوغي. إذا لا بركات إلا نبداو. إذا اش نكتبو واحد على جذر 2 ناقص 5 ناقص 2 على جذر 2 زائد 5 تساوي واحد جذر 2 ناقص 5 هنا ثاني ناقص 2 سطر جذر 2 زائد 5. إذا بالنسبة للمرافق ديال العدد الأول، المقام الأول هو جذر 2 زائد جذر 5، حتى هنا نضربو في جذر 2 زائد 5. وبالنسبة للعدد الثاني تكون جذر 2 ناقص 5، كذلك نضربو في البسط في جذر 2 ناقص 5. نكملو. تساوي بالنسبة للأولى تعطينا جذر 2 زائد 5 على، دونك كما تنلاحظوا فهذه متطابقة هامة، هذه متطابقة هامة رقم 3، متطابقة هامة كذلك رقم 3، ونديرو التذكير بالمتطابقة الهامة رقم 3. A أس A ناقص B عامل ل A بلس B انتغرا A au carré moins B au carré. إذا نفس الفكرة تكون عندنا هنايا، تولي racine 2 au carré moins 5 au carré. Donc moins 2 racine 2 moins 10. Donc غادي نضرب 2 في جذر 2 تولي 2 جذر 2، ونضرب 2 في 5 تعطيني ناقص 10، مع ناقص اللي تما تعطينا ناقص 10، وتولي المقام 2 أس 2 ناقص 5 أس 2. إذا تولي تساوي النتيجة تساوي جذر 2 زائد 5 على 2 ناقص 25. ندير تسكيت فقط. دائما ملي تيكون عندنا عدد موجب، راه الجذر ديال أ أس 2 راه تيساوي أ. دائما ملي تيكون عندك عدد موجب راه الجذر ديال أ أس 2 تساوي أ. هي نفس الفكرة اللي درنا حنايا، جذر أس 2 ديال 2 عطاتنا هي 2. نكملو. إذا تساوي، هنا عندنا ناقص ماذا؟ ناقص 2 جذر 2 ناقص 10 على 2 ناقص 25. إذا تولي تساوي جذر 2 زائد 5 على ناقص 23 ناقص 2 جذر 2 ناقص 10 على ناقص 23. مزيان. إذا تساوي مقام واحد، نديرو المقام هو ناقص 23. إذا تولي عندي جذر 2 زائد 5، وملي غادي نوصل هنا نبغي نعمل الناقص، ندير الناقص هنا، وخصني ننتبه لواحد الحاجة، أن الناقص كاينة عندي هنا قدام الكسر. بمعنى أنا ملي ندير الناقص غادي ندير واحد القوس، ندير قوسين، وعاد نكتب النتيجة اللي كاين عندي في المقام في البسط الثاني. جذر 2 ناقص 10. إذا تساوي جذر 2 زائد 5 ناقص 2 جذر 2 زائد 10
قسمة ناقص 23. إذا تساوي جذر 5، هنا نديرو تبسيط، 2 جذر 2 مع ناقص 2 جذر 2 أتولي تساوي هي ناقص جذر 2 ناقص جذر 2 ناقص جذر 2 و10 ولا 5 زائد 10 تولي تعطيني زائد 15 على ناقص 23. إذا الناقص عندي في المقام أرد المقام بدون ناقص اللي هي 23، وهذا الناقص اللي كانت في المقام نديها البسط تولي هي ناقص جذر 2 زائد 15 اللي تساوي نكتبو هنا مبقاش بلاصة، نكتبو تساوي جذر 2 ناقص جذر 2 اللي يعطيني جذر 2 ناقص 15 على 23. وبيان سور هذه هي النتيجة اللي مطلوبة منا. بالنسبة للتمرين الثاني فهما عاطينا جوج ديال التعابير. دونك التعبير الأول ديال اف والتعبير الثاني تاع جي. السؤال الأول écrire G et F sous la forme de A racine B et A avec A et B étant deux nombres entiers naturels, B étant le plus petit possible. مزيان. دونك هنا اللي مطلوب منا أننا نكتبو F و G على الشكل ديال A جذر B بحيث B يكون هو أصغر عدد ممكن، أصغر عدد صحيح طبيعي ممكن، وكذلك A يكون عدد صحيح طبيعي. بالنسبة للتمرين الثاني مطلوب منا باستعمال الحساب نبينو أن اش هاد القيمة ديال اش هي عدد صحيح طبيعي. وبالنسبة للسؤال الثالث مطلوب منا أننا اكسبريمي الريزولتا. دونك مطلوب منا نديفلوبي ومن بعد هاد الريزولتا اللي تعطينا نكتبوه على الشكل ديال A plus B racine 5 avec B entière. Donc A et B ce sont des entières، يكون A و B عدد صحيحة طبيعي. إذا نبداو على بركة الله. إذا بالنسبة للسؤال الأول كما قلنا خصنا نكتبو A و F و G F و G على الشكل ديال A racine de B. مزيان. إذا نبداو بالأولى. دونك F تساوي، دونك غتكون هذيك تساوي 2 racine 5 plus 125. شنو هي 125؟ 125 هي 25 مضروبة في 5 هنا ناقص 6. دونك شنو هي 45؟ 45 هي 9 مضروبة في 5. دونك تيغال 2 racine 5 plus donc racine 25 fois racine 5 donc moins 6 fois الضرب. دايما هنا عندنا الضرب، دونك الضرب ديالاش غاسين 9 فوا لا غاسين دو 5. دونك غتولي تساوي لنا جوج جذر 5 بلس 5 غاسين 5 موان 6 فوا 3 غاسين 5. دونك تيغال 2 غاسين 5 بلس 2 غاسين 5 موان 18 غاسين 5 et ensuite نكتبو بحال هكا جوج زائد جوج ناقص ماشي جوج، هنا عندنا 15 اعتذر. دونك هنا 5 دونك هنا 5 زائد 5 ناقص 18 بحال هكا ديال لا غاسين دو 5. أما بعد نحسبوها. دونك جوج زائد 5 تعطينا هي 7 ناقص 18 تعطينا هي ناقص 11. إذا ناقص 11 لا غاسين دو 5. وكما تنشوفو كتبنا على الشكل ديال A غاسين دو B و B هو 5. مزيان. On va passer maintenant à G. Donc pour G est égal شنو هي 8. Donc 8 هي 4 fois 2, donc on a de la racine, plus 50, 50, il y a 25 fois 2, au moins j'ai 18, donc il y a racine de la racine de 9 fois 2, donc est égal, donc on a les racine 4
fois racine 2 plus racine 25 fois la racine de 2 moins racine 9 fois la racine de 2. Très bien. Donc et ensuite la racine de 4 ça fait 2. Donc racine 2 plus la racine de 25 ça fait 5 et enfin en fin de compte on obtient 5 racine 2 plus racine de 9 ça fait 3 fois racine 2 et ensuite 2 plus 5 moins 3 la racine de 2. Donc pour la factorisation racine 2. Donc 2 plus 5 ça fait 7, 7 moins 3 ça fait 4, donc 4 la racine 2. Donc بالنسبة للسؤال الآخر اللي تابعو هنا à l'idée d'un calcul montrer que h est un nombre entier. Donc هنا نبداو h, donc عندنا h est égal à 3 racine 2 plus 3 racine 2, 1 facteur de racine 2 moins 1, donc est égal. Donc on a développé donc 3 racine 3 fois la racine 2 moins 3 racine 2 fois 1 plus 3 racine 2 moins 3 fois 1, ça fait moins 3 fois 1. Donc ensuite donc 3 racine 2 au carré moins 3 racine 2 plus 3 racine 2 moins 3, donc est égal. donc كما قلنا نعاود ندير بها تذكير مرة أخرى. دائما ملي تيكون عندك عدد موجب أ أو كاري تتساوي أ لا راسين دو أ أو كاري تتساوي أ. مزيان. دونك نكملو. دونك غتولي 3 في 2 ناقص غتمشي هادي مع هادي، دونك غتبقى ليا موان 3. دونك في الاخر تتساوي ليا 6 ناقص 3 تساوي ليا 3 و 3 est un nombre. Donc est un nombre entier. Donc je connais entière naturelle. هما طلبوا لينا نبينو غير entière ولكن راه هو entière naturelle. مزيان. بالنسبة للسؤال الثالث مطلوب منا نديفلوبيو i. Donc i est égal à 2 moins 3 à la racine de 5 au carré. Donc c'est une identité remarquable numéro 2. Donc 2 au carré moins 2 fois 3 racine 5 plus 3 la racine de 5 au carré. Donc غتولي تعطينا هنا 4 ناقص 2 في 3 غتعطينا هي 12 جذر 5 بلس دونك هنا دونك هنا تولي عندنا هنا 3 au carré fois la racine de 5 au carré. donc ما فيها باس ندير واحد التذكير هنا a fois b à la puissance n تساوي ليا a à la puissance n في b à la puissance n. بمعنى هنا في الحالة ديالنا كانت 3 racine 3 racine 5 au carré غتولي هي 3 au carré fois la racine de 5 au carré. مزيان. دونك نكملو. donc est égal 4 moins 12 la racine de 5 plus 9 fois 5. donc est égal à 4 moins 12 la racine de 5 plus quoi, plus 45. donc 4 plus 45. donc on a de a plus b à la racine de 5. donc on a 4 plus 45 49 moins 12 la racine de 5. bien sûr a et b ce sont des entières fait le cas dans des entières relatives. donc alors a تتساوي لي 49 et b تتساوي لي ناقص 12. et voilà تنكونو سالينا مع l'exercice numéro 2. donc بالنسبة l'exercice numéro 3 مطلوب منا أننا نمونطريو أن m est égal à
أ بي. دونك ها هي ام هذه كاملة مطلوب منا نبينو هذا تساوي أ بي. من بعد غادي نعوضو ام في حالة نحسبوها ولا نعطيو القيمة ديالها في حالة إلا كان بي تساوي دي جوج جذر 27 و أ كانت تساوي 7 جذر 3. وعاوتاني نفس الفكرة غادي نعطيو الكتابة العلمية ولا ليكريتور سيونتيفيك دو ام ملي تيكون عندك بي تساوي هاد القيمة و أ تساوي هاد القيمة. إذا على بركة الله نبداو. إذا بالنسبة للسؤال الأول مطلوب منا نبينو أن ام تساوي أ بي. إذا ام تساوي دونك أ fois a à la puissance 4 tout à la puissance 5 fois b à la puissance 2 tout à la puissance 5 fois b moins 6 sur donc b0 ça fait 1 b à la puissance 0 ça fait 1 b à la puissance 0 غتعطينا هي 1 إذا ما كاينش لاش نكتبوها donc fait a à la puissance moins 10 fois moins 2 fois b à la puissance 3. مزيان ندير واحد التذكير فقط. دونك ملي تيكون عندك a fois b à la puissance n. إذا شنو نقولو تطردو a à la puissance n مضروبة في b à la puissance n. ولكن في حالة إذا كان عندك a à la puissance m مثلا في b à la puissance p مثلا بحال هكا. دونك في هاد الحالة غترجع ليا بحال هكا a à la puissance m tout à la puissance n مضروبة في b à la puissance p tout à la puissance n. هي اللي اعتمدنا عليها في هاد المرحلة هادي. مزيان نكملو الكالكول ديالنا. دونك est égal donc a fois a à la puissance 4 fois 5 fois b à la puissance 2 fois 5 fois b à la puissance moins 6 sur donc نحسبو الثانية donc a à la puissance 20 donc عندنا ناقص 10 في ناقص 2 عطينا 20 مضروبة في b à la puissance 3. كذلك نديرو تذكير اخر. دونك تنخدمو بالعلاقه ملي تنقول لك ا على بويسونس ان تو على بويسونس ام تيكون الجواب ديالك ا على بويسونس ان مضروبه في ام هي اللي استعملناها في هذه المرحله هذه وفي هذه المرحله هذه وكذلك في هذه المرحله هذه. دونك نكملو تساوي دونك تولي تساوي ا فوا ا على بويسونس دونك عندك 4 في 5 غتعطينا هي 20 مضروبة في بي 10 في بي ناقص 6 مقسوم على أ أس 20 في بي أس 3. مزيان. دونك هنا ملاحظة راه ممكن نديرو نختزلو ب أ أس 20 مع أ أس 20 ممكن نختزلوهم ولكن في هذه الحالة حنا غادي نخدمو بالطريقة العادية. دونك نكملوها. دونك تساوي ا هنا راه غتكون عندك ا اس 1 نجمعو ا اللي كاينه في الصف الاول شحال تعطينا ا اس 21 مضروبه في بي 10 ناقص 6 شي 10 زائد ناقص 6 تولي هي 10 ناقص 6 اللي هي 4 المقام اللي عندك ا 20 في بي اس 3. مزيان. هنا غادي نديرو واحد التذكير اخر. قاعدة عندنا واحد القاعدة تقول لك أ أس إن على بي على أ أس إم. دونك تعطينا هنا هي أ أس إن ناقص إم. نعاود أ أس إن على أ أس إم هي أ أس إن ناقص إم. مزيان. إلا جينا هنا نشوفو هاد النتيجة اللي وصلنا ليها غنتلاقاو هنا راه عندنا أ مع أ وعندنا كذلك بي مع بي. دونك ندير الضاد تساوي. إذا تساوي أ أس 21 ناقص 20 مضروبة في بي أس 4 ناقص 3 والنتيجة تكون عندنا 21 ناقص 20 تعطينا 1 يعني هي أ أس 1 و أ أس 1 راه هي أ في بي أس 4 ناقص 3 اللي هي 1. إذا بي أس 1 وفي النتيجة نخرجوا أ إم وبالتالي دونك إم
تتساوي ليا أ بي، وتنكونو جاوبنا على السؤال ديالنا. غنباسي ميتنون لكيسيون نيميرو 2. إذا مطلوب منا في السؤال الثاني نحسبو ام في حالة إلا كان عندك بي تساوي 2 جذر 27 و أ تساوي 7 جذر 3. إذا من خلال السؤال اللي سبق عندنا ام تساوي أ بي، بمعنى راه ام تساوي أ في بي. إذا أ هي 7 جذر 3 و بي شكون هو؟ بي هو 2 جذر 27. مزيان. إذا تولي تتساوي ليا دونك 7 في 2 تنضرب الأعداد اللي معروفين في الأعداد اللي معروفين والجذور مع الجذور في جذر 3 في جذر 27. هنا غادي نديرو تذكير لا باس، ما فيها باس نديرو واحد التذكير بسيط. دونك ملي تنقول لك الجذر أ في جذر بي تيكون الجواب ديالك هو جذر أ في بي، جذر أ في بي يعني الضرب ديالو. دونك هي المسألة اللي نعتمدو عليها هنايا، هي نفسها اللي نعتمدو عليها هنايا. دونك راه عندنا 27 ماشي 24، نصحو هادي 27. إذا تولي تساوي النتيجة 14 مضروبة دونك 81. 81 اللي جاتني هي 3 في 27، هي 3 في 27. ممكن نكتبوش 81 مباشرة، نكتبو 3 في 27. إذا تساوي 14 في الجذر ديال 81، و 14 في الجذر ديال 81 تيعطينا هو 14 في 9. 14 في 9. مزيان. إذا هنا غادي نحسبو 14 في 9. إذا في حالة كانت عندك آلة حاسبة راه تحسبوها بآلة حاسبة نيشان، في حالة ما كانش عندكم آلة حاسبة نستعملو التوزيعية. دونك 14 شنو هي 9 هي 10 ناقص 1. إذا تعطينا 14 في 10 ناقص 14 في 1. دونك تعطينا هنا 140 ناقص 14، و 140 نقصو منها 14 هذه تعطينا 126. إذا هذه التقنية من هذه البلاصة لهذه البلاصة كندير تذكير من هنا لهنا. هذه تقنية استعملنا، ممكن تستعملوها، ممكن تحسبوا نتوما كما بغيتو، ولكن انا تنفضل نستعمل التوزيعيه لا ديستريبيتيفيتي باش نحسب، باش يجي الحساب سهل في حالة اذا ما كانت آلة حاسبة غير متاحة. ندوزو دابا للسؤال الثالث. إذا بالنسبة للسؤال الثالث كذلك إذا كان بي تساوي هذه القيمة هذه وكان أ تساوي هذه القيمة هذه، عطينا الكتابة العلمية ديال ام. إذا كما العادة قلنا ام اش تساوي لي ام أ في بي. إذا أ شكون هو في الحالة 8 في 10 أس 13 و بي هو 9 في 10 أس ناقص 5. إذا النتيجة تكون عندك 8 في 9 في 10 أس 13 في 10 أس ناقص 5. إذا تساوي 8 في 9 تعطينا هي 72، وهنا تعطينا 10 أس 13 ناقص 5. إذا نكملو، إذا تعطينا 72 في 10 أس. علاش كنديرو واحد ما فيها باس عاوتاني نديرو تذكير. دونك عندنا أ أس ام في أ أس ان، أ أس ان في أ أس ان يمكن لها هي أ أس ان زائد ام. إذا في هذه الحالة كانت عندنا 10 أس 13 في 10 أس ناقص 5 غتولي هي 10 أس 13 ناقص 5، هي زائد ناقص 5. مزيان نكملو. إذا تتولي النتيجة عندنا تتساوي 72. دونك 13 ناقص 5، 13 تنقص منها 5 غتكون عندك هي 8. مزيان. ولكن هل هذه بكتابة علمية ولا كريتور سيونتيفيك؟ لا. علاش؟ حيت العدد الأول اللي عندنا هنا هو 72، و 72 ماشي محصور ما بين 1 و أصغر قطرة من 10. دونك اش غادي نديرو؟ غادي نحاولو نكتبو هاد 72 غادي نردوها هي 7.2 في 10 أس 1.
عاد مضروبة في 10 أس 8. إذا النتيجة تكون عندك 7.2 في 10 أس 9. منين درنا 8 زائد 1 تعطينا هي 9، وبالتالي تكون عندنا ام في هذه الحالة هذه ام تساوي 7.2 في 10 أس 9، وهي الكتابة العلمية ديال ام في حالة إذا كان أ و بي معطيين بالقيمة اللي في السؤال الثالث. إذا بهذه المرحلة تنكونوا سالينا السؤال ولا التمرين الثالث. غنشوفوا دابا التمرين الرابع. إذا بالنسبة للتمرين الرابع مطلوب منا نديفلوبيو ومن بعد نفاكتوريزي. دونك بالنسبة للديفلوبمون راه ساهل، غادي نستعمل نديفلوبي هادي بوحدها وهادي بوحدها ومن بعد نسامبليفي. وبالنسبة لا فاكتوريزاسيون غادي نشوفوا كيفاش نتعاملوا معها، واش انطلاقا من هذا السؤال هذا اولا انطلاقا من النتيجة اللي غادي نحصلوا عليها في الديفلوبمون. إذا نبداو. إذا بالنسبة للأولى خصنا نديفلوبي هادي. دونك أنا غادي نديفلوبي دونك أ تتساوي. دونك بالنسبة لديفلوبي هذا ولا هادي دونك تعطيني 3x tout carré plus 2 fois 3x fois 1 plus 1 au carré moins. دونك انا ملي غادي ندير موان اتونسيون خصني ندير واحد القوس كبير عاد نكتب فيه النتيجه عاد من بعد ندير الموان. دونك هنا x au carré. دونك هنا x au carré moins 2 fois 2x plus 2 au carré. Donc النتيجة تولي تعطينا 9x au carré plus 2 fois 3 fois 1 ça fait 6 fois 6x. donc حيت عندنا هنا x plus 1 moins. donc هنا moins x au carré نخليها حتى نساليها. donc 4x زائد 4. إذا النتيجة تولي تساوي 9x au carré plus 6x plus 1 moins x au carré plus. donc attention دائما تنقولها إلى إشارة إذا كانت قبل القوس وبغيت تزول قوسين دونك شنو خصك دير؟ تغير جميع الإشارات اللي ما بداخل الأقواس. هنا كانت الإشارة موجبة ترجع سالبة، هنا كانت سالبة ترجع موجبة، وهنا كانت موجبة ترجع سالبة. نكملو دابا الحساب. دونك عندك هنا x 9x au carré ناقص x au carré بلس 6x زائد 4x، وعندنا في الآخر بلس 1 موان 4. نحسبو دابا. دونك 9x au carré موان x au carré صافي 8x au carré بلس 10 ديال x. دونك هنا ناقص 3. وبالتالي الديفلوبمون ديال A غيكون هو هاد النتيجة اللي وصلنا ليها دابا. السؤال واش لا دوزيام كيسيون واش نجاوبوا عليه انطلاقا من هذا التعبير هذا؟ واش نقدروا نجاوبوا عليه انطلاقا من هذا التعبير هذا؟ طبعا لا، حيت التعبير صعيب وما يمكنش لينا نعملوه بالزربه. دونك ما يمكنش لينا نقشروا التعميل ديالو، لذلك غادي نعملوه بالتعبير الاولاني ديالها. اذا باش نديرو التعميل ولا نفاكتوريزيو هذا التعبير ديال ا غادي نديرو واحد التذكير بالميدونتيتي روماركابل نيميرو 3 ولا المتطابقه الهامه رقم 3. المتطابقه الهامه رقم 3 تقول لي ا بلس بي فاكتور دو ا موان بي est égal à a au carré moins b au carré. دونك في هذا الاتجاه. دونك حنا غادي نستعملو الاتجاه المعاكس، بمعنى a au carré moins b au carré تعطينا هي a plus b فاكتور دو a moins b. غادي نستعملو حنا هذا الاتجاه هذا. دونك غنوليو نستعملوها بحال هكا من اجل التعميل مزيان. اذا في هذه الحاله عندنا شكون هو a ديالنا؟ a في هذه الحاله غيكون هو هذا. هذا هو. دونك هنا شي دابا ملي درنا ليه ا يولي هنا ا او كاري ماشي، وهذا كذلك هو بي، هنا غادي يولي بي او كاري. دونك هادشي نديرو. دونك نكتبو ا. اذا ا تساوي 3x زائد 1 ها هي ا. شكون هو بي زائد ماذا؟ زائد x ناقص 2 عامل لماذا؟ عامل 3x زائد 1. وهنا خصني ندير الانتباه ديالي حيت عندي إشارة الناقص، وإشارة الناقص كما تنقول فهي إشارة خصنا ننتبهوا لها مزيان. ناقص وعندي واحد العدد، عندي عدد يعني فيه تكتب على هذا الشكل هذا
يعني ما فيهش غير عدد واحد فيه تعبير. دونك في هذه الحاله ضروري ما ندخل القوس ملي بغيت ندير الناقص ديالو. دونك ناقص اكس ناقص 2. اذا نكملو 3 زائد اكس زائد 1 ناقص 2 عامل 3 ولا فاكتور دو 3 بلس 1 موان اكس بلس 2. دونك إشارة ناقص دخلت لي على الأولى كانت موجبة رجعت سالبة، الثانية كانت سالبة ترجع موجبة. دونك إنتيغال، دونك هنا عندك 3 غتولي عندك بلس إكس صافي 4 إكس 1 موان 2 صافي موان 1. وهنا عندك 3 موان إكس صافي 2 إكس و بلس 1 بلس 2 غتعطيني بلس 3. ودائما اتونسيون راه ماشي توصل لهاد المرحله تقول صافي راه درت لا فاكتوريزاسيون، دائما تاكد من ان داكشي اللي وسط الاقواس اصلا ما في ما يتعمل، يعني ما عندك ما يمكنش دير لا فاكتوريزاسيون. دونك في هذه الحاله هذه ما يمكنش، وهذه الحاله كذلك ما يمكنش. دونك انا نعطيك غير مثال، مثلا كنتي حسبتيه في الاخر تلاقيتي بحال هكا 2 اكس زائد 4 3 اكس ناقص 1. دونك اتونسيون في هذه الحاله هذه راه باقي خصك تفاكتوريزي، ما باقي خصك دير ليها هكا بلس 2 عاد ترد 3 اكس ناقص 1. لذلك خصك تنتبه دائما في هذه المرحله هذه، ماشي تقول صافي ساليت. مزيان، غادي نشوفوا دابا ليكزارسيس 5. دونك في ليكزارسيس 5 مطلوب منا نديرو الفاكتوريزاسيون ديال هذا التعبير هذا بالنسبه لبي. دونك الفكره اللي تنعتمدوا عليها غالبا هنا تنستعملوا لي زيدونتيتي روماركابل ولا المتطابقات الهامه. اذا نشوف كيفاش نتعاملوا معها. اذا قبل ما نبدا في نجاوب خصني ندير واحد البحث خفيف على هذا الجدول ديال 24. اذا الجدول ديال 24 تيساوي ليا الجذر ديال 4 في 6. مزيان، اذا تيساوي لي الجذر ديال 4 في الجذر ديال 6 اللي تيساوي ليا 2 جذر ديال 6. مزيان، كملاحظه اخرى هنا تكون عندك 3 وهنا عندي 2. اذا شنو هو العدد اللي رفعناه اس 2 وعطانا 3؟ طبعا هو جذر ديال 3، وهنا العدد اللي هو جذر 2. مزيان، اذا تولي هاد 6 هادي هي 2 في جذر 6 يولي جذر 3 في جذر 2. اذا ملي شفنا هاد الفكره هادي دابا غادي نبداو نخدمو التمارين ديالنا. اذا اش غادي نديرو؟ اول حاجه دونك تتساوي، دونك بي تتساوي لا راسين 3 اكس الكل او كاري. لا راسين 3 اكس الكل او كاري تقول لي علاش درتي او كاري؟ دونك حيت عندك لا راسين 3 او كاري هي 3 و اكس او كاري هو اكس او كاري، دونك تجمعهم كاملين هنا في دقه واحده. دونك بلس، دونك هنا هذا راسين 24. دونك ديجا شفناه اللي هو 2 راسين 6 de x plus racine de 2 au carré. C'est bon. Donc là, غتولي عندنا racine 3x au carré plus 2 la racine 3 fois x fois la racine 2 plus la racine 2 au carré. Donc هنا باش نفهمو اكثر، هاد لا راسين 6 هادي، هاد لا راسين 6 هي اللي عطاتني راسين 3 او راسين 2. اكس اللي كان عندي هنا راه هو اللي عندي هنا. مزيان، دونك ملي وصلت لهاد المرحله هادي راه وصلت النتيجه ديال ا او كاري بلس 2 فوا ا فوا بي بلس بي او كاري اللي تتساوي لي ايدونتيتي روماركابل طبعا اللي هي ا بلس بي او كاري. دونك في هاد اللوكا هادي شوف في هاد الحاله ديالنا شكون هو ا هو لا راسين 3 اكس، شكون هو بي هو راسين 2. مزيان، اذا تولي عندنا النتيجه تساوي دونك انتيغال لا راسين 3 اكس، اتونسيون راه اكس ما داخلش مع لا راسين بلس لا راسين 2 تو او كاري، وبالتالي تنكونوا درنا لا فاكتوريزاسيون ديال ليكسبرسيون بي. دونك في ليكزارسيس 6 مطلوب منا نسامبليفيو هاد لا راسين هادي. دونك هاد لا راسين هادي مطلوب لنا نديرو فيها سامبليفيكاسيون مبسطه. وهنا عطانا واحد الملاحظه قال لك فيريفيي كو دونك لا راسين 2 بلو لا راسين 5 est égal بلو راسين 2 تو او كاري est égal à 5 2 راسين 6. هادي نشوفوها كيفاش تعاوننا باش نصيبو هادي. اذا نبداو.
إذا أول حاجة اللي نبداو بها هنا هو نفيريفيو كو لا راسين 3 بلس لا راسين 2 au carré tout au carré est égal à 5 plus 2 la racine de 6. دونك هادي نتأكدو منها. إذا جينا نكتبو هنا vérifions que la racine 3 plus la racine 2 tout au carré est égal à 5 plus 2 la racine de 6. مزيان. دونك هذه هي الحاجه اللي نتاكدوا منها. اول حاجه نتاكدوا منها. مزيان. اذا باش نتاكدوا منها دونك حنا بيان سور راه باينه هذه سي اون ايدونتيتي روماركابل نيميرو 1 دونك 3 بلس لا راسين 2 au carré تولي هي لا راسين 3 au carré plus 2 fois la racine 3 fois la racine 2 plus la racine 2 au carré. Donc est égal. Donc la racine 3 au carré, ça fait 3, plus 2 fois la racine 2. Racine 3 fois racine 2, ça fait racine 6, plus 2. Donc racine au carré, donc racine 2 au carré, ça fait 2. Donc 3 plus 2, ça fait 5, plus la racine de 6. Et voilà. تحققنا vraiment أنها متساوية. Donc on a la racine 2 plus la racine 3 plus la racine 2 au carré est égal à 5 plus de la racine de 6. مزيان. راه لينا دابا نديرو السامبليفيكاسيون ديال هاد لا راسين اللي عندنا هنايا. Donc 5 plus la racine de 24. Donc هنا دونك أول حاجة تولي لينا donc 5 ها هي. Donc la racine 24 نردو هو la racine de 6 fois la racine de 4. Donc à tous les 5 plus la racine de 4 fois la racine de 6. Donc à tous les 5 plus 2 la racine de 6. Donc هاد la racine de 6 راه هي اللي كنا وصلنا ليها قبل اللي هي هادي. Donc هاد 2 la racine de 6 هاد 5 plus 2 la racine de 6 راه هي هاد النتيجة هادي au carré ديالها بكلشي. دونك هذه تولي تساوي ليا racine 3 plus racine 2 au carré. مزيان. وبيان سور راه ما ننساش لا راسين الكبير دونك اللي عندي هنايا. Très bien. Donc هنا بيان سور لا racine 3 donc la racine 3 plus la racine 2 bien sûr positive موجب. دونك alors غتكون عندي هنا est égal la racine 3 plus la racine 2. مزيان. دونك كان هذا كل شيء في هذا الفيديو هذا. نتمنى يكون نال الاعجاب ديالكم واستفدتوا. ولو باقي لي ما تنساوش تدعمونا بالاشتراكات وتفعيل الجرس الا كنتو ديجا مشتركين. ولا كنتو اول مره تشوفوا هذه لاشين هذه ما تبخلوش علينا بتفعيل الجرس والاشتراك واحد سبسكرايب وبارطاج باش نزيدو بلاشين قدام على الاقتراحات ديالكم والتفاعل ديالكم تزيد يعززنا باش نزيدو بلاشين قدام. وفي امان الله الى فيديو اخر بحول الله.